تعالوا بقى نشوف ايه هو الجديد مع الذكاء الاصطناعي. كل يوم عندنا جديد، كثرت علينا الاشياء والله، ونحاول دائما نكون مع الركب ونشوف ايه اللي بيحصل. تعالوا نشوف في هذا الفيديو ازاي يكون عندي صورة اخليها تتحرك، وده عملناه بالفعل من قبل مع لوما لابس. لكن الجديد بقى في هذا الفيديو ازاي هذه الصورة اللي اتحركت اعمل لها مؤثرات صوتية تناسبها بشكل قوي جدا. هو ده اللي هنتعرف عليه النهارده. يعني لو في عنوان كده نقول ايه بقى؟ توليد مؤثرات صوتية وفقا للفيديو الصامت ما بين قوسين. هو ده اللي هنعمله في هذا الفيديو. بسم الله ونبدأ، يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ فاكرين الصورة دي؟ الصورة اللي انا حاططها هنا على صفحتي على الفيسبوك، دي كانت في حفل تنصيب رئيس الجامعة الجديد لجامعة أريزونا. هي دي الصورة اللي أنا قررت أحركها أهي. طبعا ده مش موضوعنا، احنا حركنا الصور قبل كده وأنا فرجتكم على هذه الأشياء من قبل. لكن الجديد بقى هو ده، فيديو تو ساوند افكتس دوت كوم. من خلال هذا الموقع نقدر نعمل ده، بنرفع الفيديو وهو بيولد لي مؤثرات صوتية زي اللي هنسمعها. وهو تعالوا بقى نشوف. شوف الصورة اتحركت وبقى لها مؤثرات صوتية. كل ده خلق وإبداع من خلال الموقع، موقع لوما لابس وما يسمى دريم ماشين، آلة الأحلام. أنا بدأت هنا بالجزء ده كده، هو عمل لي الاكستنشن ده كده، وبعد كده الست اللي بتختفي دي مضحكة جدا. استنوا هوريها لكم. ايوه ركزوا، في واحدة هتنط دلوقتي كده تختفي، هي دي تروح فين مش عارف، اهي هوب اختفت. كل ده تخيل للمشهد، وهنا كانت المؤثرات الصوتية. طيب اعمل بقى ريفرش للصفحة، ابدأ من جديد مع صورة اخرى. فاكرين الفيديو ده بتاع العربية؟ طب انا لو حطيت حاجة كده هيوريني ايه؟ اجي هنا واضغط واعمل دراج للفيديو. هو ده الفيديو اهو، بيترفع بسرعة جدا وبيتعمل له اناليسيس او تحليل، يعني تحليل للفيديو، وبيتم توليد مؤثرات صوتية وفقا لهذا الفيديو القصير اهو. خلاص تعالوا بقى نشوف. طب فاكرين الفيديو ده؟ تعالوا نجرب المؤثرات الصوتية بتاعته هتبقى عاملة ازاي. الأولى عجباني أكتر، هي دي حلو. طبعا من هنا بتقدروا تعملوا لها داونلود بكل بساطة. ده كان موقع النهارده. اجيب الموقع منين؟ مش عايز اتوه، كالعاده صفحتنا مصادر الذكاء الاصطناعي muhammadensari.com/tools. انزل تحت هنا شويتين وهذا هو، هتلاقوا هنا تحت في الجزء ده هتلاقوا لوما لابس هنا تحت عنوان تحويل الصور الثابته الى متحركه. وهنا هتلاقوا اهي خلق مؤثرات او توليد مؤثرات صوتيه لاي فيديو، اهي فيديو تو ساوند افكتس. اضغط عليها تروح على طول للموقع. اخر حاجه حابب اقولها، طبعا دي صفحتنا اللي بتكبر بيكم ما شاء الله عليكم. يا ريت يا شباب توقفوا الفيديو وتقروا هذه الرسالة اللي بعتها لي الدكتور رمضان عبد الحميد. وخلاص يعني هو ان شاء الله هيناقش الدكتوراه خلال شهر، فاحنا بنبارك له مقدما وبنقول له مبروك يا دكتور رمضان. اقروا بقى دكتور رمضان كاتب ايه. هذه الرسالة ملهمة لكثير من الشباب، أي حد عايز يعمل ماجستير وخايف، أو بدأ ولسه الأمور يعني إيه متعثر شوية، أو بدأ في الدكتوراه وبرضه نفس الشيء. اقروا هذه الرسالة. وهنا ما تنسوش بقى تشوفوا الفيديو أو فيديو دريم ماشين اللي هي لوما لابس اللي أنا بتكلم عنها إزاي عملت هذه الفيديوهات. الفيديو أهو موجود هنا،
ويا ريت يا شباب تشدوا حيلكم معانا شويه. 99700 يا ريت بقى عشان نحصل على الدرع قبل ما اسافر امريكا ان شاء الله، ونحتفل سويا باذن الله. انا عمري ما بطلب حقيقه وانتوا عارفين، لا بقول لحد اعمل لايك ولا اشترك ولا، لكن حابب بس ان احنا نكمل ال 300 عشان الدرع يجي قبل ما اسافر ان شاء الله اول الشهر. وبعدين برضو يعني هو انا لو ما لحقتوش يبقى هيجي وانا مش هنا، وانا هغيب شويه في امريكا، فانا كنت حابب ان انا اشوفه حقيقه وانا معاكم، فشدوا حيلكم. طبعا هنا ما بيدوش لا درع ولا حاجه، احنا هنا 171,000 بس ما بيدوش حاجه. ده اللي انا حبيت اقوله في هذا الفيديو. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.